شعرك مزيت وحالته حاله، انا الخيار. طحنيني وعصري الماء ديالي وفركي به شعرك، غنبرد لك الفروه ونقص ديك الزيوتات اللي خانقينك. انا الحامض، خلطي معلقه مني مع كاس الماء ودهني الجذور ديال الشعر، غنطير لك ليدام والقشره في البلاصة، ولكن غسليني مور 10 دقائق. انا مطيشه، عصريني وفركي بيا شعرك ربع ساعة، غنقاد لك مستوى الحموضة ديال الجلدة باش ما تبقاش تفرز الزيت بزاف، وغنردك كتشعلي. ساليتو من الجدوره، اري ديك الزغبه الناشفه، غنعطيكم ليدام الطبيعي اللي غيرطب ويرد شعرك حرير. معسيني مع شوية زيت العود ودهني بيا غير الاطراف. وانا البصله، غنحبس لك التساقط ونقوي لك الجدوره. خلطي الماء ديالي مع شوية د الماء، فركي به شعرك وشوفي كيفاش غيولي. انا اليازير، بغيتي تخلفي الشعر وتعمري الخاويات، غليني في الماء ورشي بيا الجدوره كل نهار بلا ما تغسلي، غنحرك لك الدورة الدموية ونوض لك الخلف. انا اركان، بعد ما عالجتو الجدوره ورطبتو الاطراف، انا اللي غنعطيك ديك اللمعة الخطيرة. قطيره وحده مني كافيه باش تحمي شعرك من السوشوار والشمس.